السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. بالنسبة للسؤال بتاع اخونا اللي هو انا مش معايا مسدس اتش في ال بي ولا كونفنشنال ولا ال بي ولا ام بي ولا الكلام ده، معايا مسدس واحد عاوز اشغله، اعمل ايه؟ عايز ارش بيه البويه وعايز ارش بيه الورنيش وعاوز ارش بيه الفيلر، كل حاجه. طيب عادي جدا، يعني ان شاء الله هينفع، او هو يعني عايز يقرب الموضوع عادي جدا، مفيش اي مشاكل. مسدس واحد تعمل بيه كل حاجه، تفهم بس ضغط الهواء. ضغط الهواء ده ان شاء الله هيخليك توصل للحبايه اللي انت عايزها. مثلا انت معاك مسدس واحد، ده اتش في ال بي، ينفع نرش بيه ورنيش؟ ينفع. ازاي وايه المطلوب؟ طب ينفع نرش بيه لون؟ ولكن مش هيكون بنفس الدقه اللي هو بتاعه الخاص بالورنيش، ولكن افهم النقطه دي ان شاء الله هتوصل للي انت عايزه يعني بامر الله. ده مسدس اتش في ال بي فونيا 1.7 يعني بتاع فيلر. يعني ادي المسدس معانا. بص لما بنضعف الهواء بص ايه اللي هيحصل. ادي ضعف الهواء تاني تقعد كده. بص ضعف الهواء اقل حاجه. بص ايه اللي حصل. شايف الحبيبات دي، الخشانه ديت، شايف الحاجات دي، ده كده تشتغل بيه فيلر. طب احنا عايزينه بقى نرش بيه، عايزين حبايات انعم عشان نرش بيه اللون، نعمل ايه؟ تعلي الهواء، علي الهواء. بص الحبيبات هنا بقت انعم ازاي من هنا. بص هنا بقى انعم ازاي، بقى يديك ناعم اكتر. بص حتى ممكن حد يقول اللي في النص ده هنا كابس وهنا كابس، ايه اللي هيفرق؟ لا هيفرق طبعا. ليه؟ ان هنا الحبيبات اللي هنا طلعت بضغط هواء شويه، حاجات صغيره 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 جنب بعضها، وغير كده انت بص عملت فيها ايه؟ بططتها. يعني في حلقه كنا متكلمين فيها عن الموضوع ده، كان بس مباشر جميل ممكن ترجع له. اللي حصل انك بططت الحبايه، انما هي هنا الحبايه عملت فيها انت رميتها ورميت واحده جنبها، زائد ان هي كبيره ما تقارنش هنا ممكن اللي في النص هنا بيلمع واللي في النص هنا بيلمع، لكن مش نفس الحطه. بص بقى لما نعوز نرش ورنيش ممكن تعلي اكتر بقى. بص الحبيبات بقت انعم وانعم بقى، بقت انعم من دي. ليه؟ الهواء زاد فكسر لك الحبايه اكتر، كسر الحبايه اكتر. لو ناخد بالنا شايفين الحبايات وتزود بص هنا انعم من هنا، واللي في النص هنا انعم من اللي في النص هنا كده. كل ما هي دي فكره المسدسات، دي فكره مسدسات الرشه يا رجاله، اللي هي الاحترافيه اتش في ال بي، اللي هو الضغط المنخفض اللي هو ده. طب انا معايا المسدس بتاعي عايز احوله ل في ام بي اللي هو ضغط اعلى شويه، بزود الهواء شويه. عايز احوله كونفنشنال، تزود الهواء اعلى. لكن لو زودت الهواء على الاخر طبعا هتلاقي حصل ايه بقى؟ اختلاف في الرايه. ليه؟ لان المسدس ده مصمم ان هو يشتغل على 2 بار، يشتغل على 2 بار. احنا ادينا له كده ده تقريبا كده بتاع 3 بار او 4 بار، هيبدا يخلف في الرايه. في مسدسات اللي هي الكونفنشنال بقى الاصليه دي بتشتغل على ال5 بار، يعني لو اديته 5 بار هيطلع لك الرايه عدله زي كده اهو، وفي نفس الوقت الحبايه ناعمه كده. ولكن انت بمسدس اتش في ال بي قدرت انك تعلي ضغط الهواء وتوصل للنتيجه اللي انت عاوزها. يعني ممكن حد طب يقول ايه، طب ما انا اجيب بقى مسدس واحد واوظفه لكل حاجه، ماشي، ولكن زي ما قلنا ده 1.7. لو ده فونيا 1 و2 او 1 و3 على نفس ضغط الهواء ده هيطلع الحبيبات انعم من كده، اللي هو الفونيا اللي هو الوسع ده. دي لو الاصغر هيطلع انعم من كده، هيطلع انعم من كده كمان. واخدين بالكم يا رجاله؟ هي الفكره كلها في ضغط الهواء. وطبعا الاتش في ال بي بيستهلك هواء اكبر من ال في ام بي، بيستهلك هواء اكتر من الكونفنشنال او الاتش بي، وهكذا. ولكن فكره المسدسات دي او اختلافها عن بعضها في الهواء. هي
اتش في ال بي ضغط منخفض بيطلع الخرزيه عاليه شويه خشنه شويه. ال في ام بي بيطلعها ايه؟ انعم. اللي هو الضغط عالي اكتر طلعها انعم وانعم، عالي اكتر واكتر طلعها انعم وانعم، وهكذا. ادي الفكره كلها رجاله يعني. يا رب الفيديو يكون مفيد يعني. هنا لو ناخد بالنا وركزنا مع الحبايات ديت، بصوا يا رجاله، ادي اول واحده. بصوا ضغطه منخفض، ضغط اعلى سنه انعم. شايفين النعومه يا رجاله اهي. بصوا الفرق بين هنا، ادي الفرق هنا اهو. بص هنا ضغط، كل ما الهواء بيعلى كل ما الحبيبات تنزل انعم. بص هنا اهو، بص الفرق هنا وهنا. هنا دي اشد بقى، شديده. البطاطس اكتر ادتنا نبص ايه، ادتنا بص النتيجه انعم من ده، وهكذا. اللي عنده اي اضافه يسيبها في التعليقات يا رجاله. ما تنسوناش في الدعاء، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.